بدون عجن ولا فرد ولا مجهود هنعمل النهارده خبز الشاورما والسندوتشات بالعجينه السايله. طريقه سهله جدا، ما هتاخدش معاكي وقت خالص، والنتيجه مضمونه مليون المية. عملته قبل كده معاكم على القناه، بس حبيت اصوره معاكم تاني. بصراحه يا جماعه احلى خبز بجد، ممكن تجربوه. الخبز ما شاء الله يا جماعه طري جدا، تقدروا تشكلوه على هيئه كريب، تقدروا تشكلوه على هيئه شاورما براحتكم خالص. شايفين شكله معانا؟ عمره ما هيتقطع منك. هقولك ايه اللي ما يخليش يتقطع منك، وايه اللي يخلي العيش بالطراوه وبالجمال ده. لو عايزه اعمله على شكل شاورما بالشكل ده، الرغيف معايا طري جدا، عمره ما هيتقطع باذن الله. وهوريكي شكله في الاخر بعد ما عملته شاورما وبعد ما عملته على شكل كريب. هوريكي برضو لو انت عايزه تشكليه على شكل كريب تشكليه ازاي. بتني الرغيف بالشكل ده وببدا اتنيه كده. ما شاء الله مفيش بقى احلى من كده. شايفين شكل الرغيف؟ حلو جدا جدا، ولا تشتريه من بره ولا اي حاجه، مش هياخد معاكم وقت خالص. 5 دقايق وهيكون كله جاهز. نبدا كده في وصفتنا على طول، بس يا ريت اهم حاجه يا جماعه ما تنسوناش في اللايك. اول حاجه انا هستخدم معايا 4 اكواب من الدقيق. مش شرط خالص يا جماعه الكوبايه اللي انا استخدمتها، ممكن تستخدمي اي كوبايه متاحه عندك اللي هتعيري بيها الدقيق تعيري بيها الميه. وهضيف عليهم كده معلقه صغيره من الملح، معلقتين كبار من الزيت، و5 اكواب الا ربع من الميه. بنفس الكوبايه اللي انا عايرت بيها دي يا جماعه بعاير بيها الميه. يبقى زي ما قلت لكم مش شرط خالص الكوبايه اللي انا استخدمتها، الكوبايه اللي هتعايري بيها الدقيق هتعايري بيها الميه. يبقى كده معانا 4 اكواب من الدقيق عليهم 5 اكواب الا ربع من الميه، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقتين كبار من الزيت. شايفين المقادير يا جماعه؟ مفيش اسهل ولا ابسط من كده. واي نوع دقيق متاح عندك، يعني مش شرط دقيق معين. العجينه سهله جدا جدا، تقدري تاخدي المقادير دي كلها في الخلاط. بس انا حبيت النهارده ما اعملهاش في الخلاط، حبيت اعملها كده قدامكم بالمضرب اليدوي عادي جدا، بحيث لو حد مش متاح عنده خلاط يقدر يعملها بكل سهوله. ببدا اقلب الخليط كده معايا، ولو في اي تكتلات ما تقلقيش خالص. ليه؟ لان انا دلوقتي هصفيه معاكم، ودي مرحله مهمه جدا جدا. بنبدا كده نصفيه منع لوجود اي تكتلات في الخليط بتاعنا. وده كده شكل الخليط معانا. لو انت مستعجله تقدري تسوي على طول، لكن لو مش مستعجله خلي العجين يريح معاكي ربع ساعه مثلا على الاقل. بس مش اكتر من كده، وهيطلع معاكي ناجح جدا جدا. ده كده شكله بعد ما عدى عليه ربع ساعه. هنبدا دلوقتي نسويه على النار مباشره. معايا دلوقتي طاسه على النار، ببدا ادهنها كده مسحه من الزيت. وبعد كده بنبدا نحط الخليط معانا. بحط يا جماعه كده معايا مغرفتين، على حسب حجم الطاسه اللي هتستخدميها. انا الطاسه معايا كبيره فهستخدم كده مغرفتين، لكن لو انت الطاسه بتاعتك اقل من كده تحطي مثلا مغرفه وتشوفي لحد الخليط ما يتملي معاكي كده في الطاسه كلها. ببدا كده اوزع الخليط معايا بالشكل ده. سهل جدا جدا. عشان يا جماعة الخليط يتوزع معاكم سهل كده، كل اللي هتعملوه ان الطاسة تكون باردة. يعني يستحسن تكون الطاسة معاكي باردة، لكن لو سخنة ممكن ما تعرفيش توزعيه. يعني حتى لما تعملي رغيف استني كده الطاسة تهدى شوي، وبعد كده حط الخليط بتاعك. ده كده شكل الرغيف معانا. دي كده مراحل التسوية بتاعته. انا ما بقلبش خالص يا جماعة لما الاقي الرغيف اتحرك معايا. يعني يا جماعه بسيب الرغيف معايا لحد العجين اول حاجه ينشف من على الوش، وبعد كده ببدا احركه. لقيته اتحرك معايا كويس ببدا اقلبه على الجهه التانية. يعني انا ما ينفعش اقلب غير لما الاقيه اتحرك معايا. يعني ما نستعجلش خالص، نستنى لما يتمسك براحته خالص وبعد كده نقلبه على الجهه التانية. كده خلاص ما شاء الله هو تماسك معايا وبدا يستوي معايا بالشكل ده. ببدا اقلبه على الجهه التانية عادي جدا، وخلاص كده استوى معايا. اهم مرحله بقى يا جماعه ان لما الرغيف يستوي معاكي تبداي تحطيه على فوطه وتغطيه بفوطه. ده اللي بيخلي الرغيف طري معاكي زي ما شفتي كده معايا في البدايه. كده الرغيف معايا بدأ ياخد معايا لون كده من الجهة الأولى، ببدأ أقلبه على الجهة التانية. شايفين شكل الرغيف معانا؟ ما شاء الله حلو جدا. وزي ما قلت لكم لازم يكون جنبيه فوطة، واغطيه طبعا بفوطة تانية. هبدأ دلوقتي أعمل كده رغيف كمان عشان بس الفكرة توضح ليكم، وهكمل الباقي طبعا أنا مع نفسي. بحط مغرفتين بالشكل ده، وزي ما قلت لكم يا جماعة أنا بستنى بس الطاسة تهدى شوي، وبعد كده أحط العجين عشان أقدر أوزعه معايا كويس جدا. كده خلاص الطاسة بتاعتي يعتبر شبه بردت معايا شوية. ببدأ أحط الرغيف التاني بالشكل ده. بيتوزع معايا سهل جدا زي ما انتم شايفين كده معايا. في المرحلة دي بخلي النار متوسطة معايا. الرغيف كده يبدأ يستوي معايا، أبدأ أقلبه على الجهة التانية. أول ما ألاقيه كده بدأ يتحرك معايا يبقى هو كده معايا تمام. هوريكم كده شكل الرغيف وهو بيستوي. شايفين العجين معانا بدأ ينشف، ودلوقتي هو كده نشف معايا تماما وبدأ يتحرك. أنا بس مش حابة أطول عليكم. أول ما بلاقي الرغيف اتحرك معايا ببدأ أقلبه على الجهة التانية بالشكل ده. الطريقة سهلة جدا ومش هتاخد معاكم وقت خالص بإذن الله. هخلص طبعا الكمية كلها بنفس الطريقة اللي شفتوها معايا. بستنى يا جماعه الطاسه تهدى، وبعد كده ببدا احط الخليط. لو انت متمكنه هتقدري تحطيه سخن وتوزعيه عادي جدا. بس انا بقول لكم ليه المرحله دي، عشان لو في حد مش متمكن ان هو يوزع العجين في الطاسه. كده خلاص هخلص الكميه كلها بنفس الطريقه، واوريكم دلوقتي شكلها معانا عامل ازاي.
طبعا يا جماعه زي ما قلت لكم بعد ما بخلص بغطيه بفوطه وهوريكم بقى شكله. ما شاء الله يا جماعه، شايفين الطراوه بتاعه العيش حلو جدا جدا. وده عشان اول ما بخلص الرغيف ببدا اغطيه بفوطه تانية، بيكون بالجمال والحلاوه اللي انتوا شايفينها دي معايا. ما شاء الله بقى، ما فيش احلى من كده. تقدري تشكليه باي شكل انت عايزاه. الطريقه سهله جدا زي ما شفتوا كده معايا. ما شاء الله حلو قوي قوي. بكده وصفتنا النهارده تكون خلصت. اتمنى فعلا تكون عجبتكم. يا ريت لو عجبكم لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده.